أكثر مرة قلت لي رئيس الفتش الكبير لنا الكبير هو الشعب. في الجزائر الثورة الجزائرية كان العظمة إلى الشعب الجزائري، وكذلك هنا في النضال تاع اللجنة أنا فقط ما إلا منسق. هذا الكبير هذا يرجع إلى كل المناضلين والمخلصين في القاعة هذه وخارج القاعة، وأنت كذلك من بينهم يا سيد الرئيس. سيد رئيس المجلس الوطني الصحراوي والوفد المرافق له، سيد رئيس لجنة العلاقات الخارجية للبرلمان ومن خلاله كل الإخوان والأخوات المجلس الشعبي الوطني، الأخوات والإخوة أعضاء المجتمع المدني الجزائري، ضيوفنا الكرام من كل أنحاء العالم، الأخوات والإخوة طلبة الأفارقة اللي يعوضونا كل مرة أنهم بيشرفوا المبادئ الأساسية تاع أفريقيا، وخاصة أنهم يجسدوا المستقبل تاع أفريقيا، فنحييهم كذلك بحضورهم. إخواني، تدخل تاعي في الحقيقة ما هو إلا تدخل فرض البروتوكول تاع هذا اللقاء، لأن عندما تعلق بقضية تصفية الاستعمار بالصحراء الغربية بالذات وفلسطين، موقف الجزائر ما فيش موقف برلماني وحكومي ومجتمع المدني وشعبي، فيه موقف واحد تاع الجزائر مساند لكل قضايا التحرر والحرية والاستقلال. ونعتبر أن كلمة رئيس المجلس الشعبي الوطني الدكتور عربو والتخليفة هي كلمة الجزائر بكل مكوناته وكلمة اللجنة الوطنية. غير أن من هذا المنبر أود أن أحيي تحية تقدير وعرفان للبرلمان الجزائري وللمجلس الشعبي الوطني ورئيسه السيد العربي والتخليفة على التعبير الصادق للإرادة الشعبية الوطنية الجزائرية المساندة لكفاح ونضال الشعب الصحراوي من أجل الحرية والاستقلال. كذلك تحية اعتراف عرفان وتقدير للسيد رئيس لجنة العلاقات الخارجية للبرلمان للمجلس الشعبي الوطني ورئيس وأعضاء المجموعة البرلمانية للأخوة الجزائرية الصحراوية على صهرهم لنجاح هذا اللقاء الهام. في الحقيقة إذا كان قلنا هذا التقدير وهذا العرفان هو نبرز أن الثورة التحررية النوفمبرية وكفاح الشعب الجزائري ضد الاستعمار الفرنسي من أجل الحرية والاستقلال كان حقيقة كفاح وطني، كفاح ذو طابع وطني، ولكن في الأساس كان له بعد تحرري إفريقي. Certes, le combat du peuple algérien a été pour la libération et l'indépendance nationale, mais il a été aussi à dimension continentale pour la libération totale de l'Afrique. ومن هذا المنطلق وقوفنا مع كل حركات التحررية الإفريقية كانت ترجمة فعلية لثورة نوفمبر وتمسكنا بمبادئ التحرر والحرية والاستقلال. هم كانوا دوافع قوية ليجعلوا اليوم يتفتح الباب على مصراعيه، باب المجلس الشعبي الوطني يتفتح للشعب الصحراوي والمقاومة الصحراوية ولتعبير الشعبي الدولي المتضامن مع كفاح جبهة البوليزاريو. هذه الجبهة المقاومة التي تستعد لإحياء الذكرى الأربعين لتأسيسها. إذ لقاء اليوم في هذا البرلمان يعتبر الوفاء والترجمة نتاع الجزائريين والأحرار في العالم لكل مبادئ التحرر والحرية والاستقلال وللأبعاد الأخلاقية لتحرر القارة بأكملها. ستبقى الجزائر صامدة داعمة لكفاح ونضال ومقاومة الشعب الصحراء الغربية كآخر قضية تصفية الاستعمار في إفريقيا،
وذلك حتى الحرية والاستقلال الكامل للصحراء الغربية. ومن هذا المنظر إلى الأمم المتحدة، إلى مجلس الأمن للأمم المتحدة، أتوجه لهم بهذا القول: إن المصداقية وروح المسؤولية وميثاق الأمم المتحدة والشرعية الدولية تحتم عليكم تعجيل مفاوضات جادة ومسؤولة بين طرفي النزاع المملكة المغربية وجبهة البوليزاريو لوضع حد لتعنت المملكة المغربية في عدم امتثالها للشرعية الدولية، ووضع حد لتحدي المملكة المغربية تحديها لمجلس الأمن وقرارات الأمم المتحدة وفي مواصلتها لسياستها الاستعمارية. ونقول لهم: حان الوقت أن يتمتع الشعب الصحراوي في ممارسة حقه المشروع في تقرير المصير عبر استفتاء حر عادل ونزيه تحت هيئة الأمم المتحدة. أخواتي إخواني، كلنا هنا من خلال تدخلات والحضور ركزنا وأكدنا أننا أصحاب قضية عادلة، ولهذا نحمل الأمم المتحدة المسؤولية أمام التاريخ بهذا الوضع وأمام خروقات حقوق الإنسان والقتل والتعذيب والاعتقالات البشعة والتعسفية والقمع الاستعماري الممنهج من طرف قوات الاحتلال في الصحراء الغربية. نقول بأننا وقفنا وسنبقى واقفين مع الشعب الصحراوي حتى الحرية والاستقلال. وفي الأخير وفي الختام نؤكد نلح لثالث مرة على مسؤولية الأمم المتحدة لتصفية الاستعمار في الصحراء الغربية، أن مسؤوليتها تبقى كاملة، وإذ لم تتخذها كاملة، وإذ لم تتخذ الأمم المتحدة مسؤوليتها كاملة، فإننا نقول بأن الشعب الصحراوي صاحب السيادة سيأخذ مسؤوليتها الكاملة المشروعة وسيلقانا إلى جانبه كبعد جماهيري دولي وكأعضاء المجتمع المدني شرفاء ضمائر حية معه إلى جانبه كأحرار رافضين للاحتلال والاستعمار والظلم حتى الحرية والاستقلال التام للصحراء الغربية. شكرا على تمسككم بمبادئ التحرر ووفائكم للقيم النبيلة. أجرنا وأجركم لله. السلام عليكم ورحمة الله.